زيت. خويا، علاش الغدرة مزروعة في دمنا احنا؟ علاش الغدرة مزروعة في دمنا خويا؟ ها؟ علاش؟ رئيس زوالي ويحب الشعب ويحب الزوالي. قيس سعيد. لا عنده لا ملك لا عنده كل شيء، ما شكون عندنا رئيس احنا؟ قيس سعيد، ثم ربي وقيس سعيد. هاي ما تزادت حتى ياجورة في البلاد. ولا غدارة ولا رئيس دكتاتور ولا ارهابي وما لقوا حتى شيء، ولا يحرشوا فينا في الدول، يدخلوا في شؤوننا احنا، هاو باعثين على كلامهم. خويا شو شنو عمل من اللي بدا؟ شكون؟ هو سمي لك. اي. نبدا نسمي لك. اي. هاي يا خويا تدخلوا. اول حاجة مشى البير الاحمر. شو عمل؟ اقصى الجنوب. اي. ولينا احنا في عهده هو القمح نزرعه مرتين في العام. اي، كيفاه يتزرع القمح مرتين في العام؟ نعم. القمح كيفاه يتزرع مرتين؟ هاكا باش تروح بالعام الجديد باش تروح كيما اوكرانيا كان مرتين في العام. احنا في تونس هكاك القمح زرعناه في الصحراء احنا، والرئيس مشى ويزرع فيه الجيش، اكبر حديقة واكبر منطقة. ما صارتش كان في تونس. سقويه في الجنوب هي انجاز الجيش. يبقى عندك شوية خويا جلمه، عندهم piste مسلك فلاحي ما بين جلمه تونس، اليوم اصبح طريق سيارة autoroute، هذا اثنين. مسبح بلفيدير شفته ولا؟ شفتو. ها؟ شفتو. شفت مسبح بلفيدير ولا؟ فسقية الأغلبة شفتها كيفاش تو ولات ولا؟ لا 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 لا، اي. جد لي سبيبه ومزون سبيطارات شفتهم ولا؟ هاني نقرب بيك في سيدي بوزيد سبيطارات من اعلى سبيطارات اعرف القروان، شفت جامعة المستشفى في القروان ولا؟ خزيد نقرب لك برشلونة، فماش وزير يعرفها برشلونة، يعرفها حتى برشلونة بتاعنا؟ الرئيس في لا يعرفوها الكل. الرئيس جاء واعطاها الجيش وينزلوا فيها برا، شوفها حاضر عليها déjà. ساحة منجبالي. باي اي. جاهاش وزير، جا رئيس دولة قيس سعيد، جاش بن علي، جاش استنى ما تقطعنيش خويا. مسبح بلفيدير شفته ولا؟ شفت خويا. 25 جويلية ربي يفضل الرئيس 1925 مش يدشن ميناء انفيذة 500 هكتار، 500 هكتار ب 342 مليار، هذا يسموه بوابة افريقيا. تعرف شو اكبر ميناء فين في افريقيا وين يجي ولا؟ لا. يجي في طنجة، خروق الماء نتاعو 42 متر، مش يتحداه ميناء انفيذة 47 متر خويا. انجاز صيني، اذا الصيني تو تتبع في رئيس الدولة باش ينجوا هم ميناء باش يدخلوا افريقيا، باش يدخلوا l'Afrique du Sud، لان la porte de l'Afrique هي تونس، بوابة افريقيا هي تونس خويا. هذيك انت نسألك سؤال، النهضة في 10 سنين عملوش حاجة. باهي قيس سعيد في 10 سنين حنت عندك في 10 سنين نعطيك نهضة ما عملوا شيء، سرقوا. لا لا سرقوا. لا نعطيك حاجة، قتلوا الأبرياء، قتلوا الجنود، قتلوا البوليسية، قتلوا المواطنين، ماهوش انجاز هذا، انجاز جهنمي. نعطيك اكبر حاجة عملها قيس سعيد تبقى ذخر الدولة وللشعب التونسي، هو نصلي على النبي قيس سعيد حل مرناقية عند بن زوز. يخل البلاد مرحبا به. juste سؤال. تفضل تفضل. لا لا عادي. تفضل. باه والمواطن الزوالي شنو باش يربح من المسبح ومن ال port ومن الواحد؟ شنو باش يربح؟ الزوالي الزوالي سعد لما سمعت خطابه البارح ولا؟ انا ما نتبعوش اصلا. صحيح ما تتبعوش، ولا كيفاش تسال انت؟ هاني نسال فيك باش نعرف. الزيادة في جماعة الكرم الابيض اللي هم جماعة اي 270 دينار، 270 دينار، جماعة ال CNSS الكل مش يتزاد لهم. نحك الشركات بالتناوب هذاك طبعا يجوك جماعة السوجيكات يخدموا ياخذوا العساس على المليون 200 يخدموه ب 600، قال لك هذيك ما تساعدش. الشركات الاهلية بصلي على البيت، انت عندك زمان تعمل شركة وحدك زوز تعمل شركة ولا يعطيك agrément وتكتب. فهمت يا خويا؟ ونعطيك حاجة تسال بها نفسك بنفسك، علاش كل شيء قيس سعيد؟ تو بربي في الحيط تاعها تاع مرسي في مزونه. وين هو الوالي وين المعتمد وين المدير؟ هو طايحو اللي ما يمشي قيس سعيد يمشي هو مول البناي والمقاول شو مدخل؟ هذا كتبناه عام 1982 واحنا تو في 2025 ما تعدى حتى حد. نعطيك ما اعلم، الحماية المدنية بتاع مزونه جات المدير المدرسة وقالت له على الخريطة مش يضيع خلوك هذا كذا. ونعطيك انا هي كاتب في تونس ثم في باب في حي الخضر، حيط على وشك الانهيار. طوله 4 متر. وين هذا؟ خلينا نصوره. في حي الخضراء، هو هنا. وين بالضبط؟ بجنب الثقب نتاع البوليس، نتاع البوليسيه في حي الخضراء. هكا كان جريح شرقي يطيح للشرق، كان جريح غربي انه يتلاعب. لو غدة تولي ضحايا وين هم. انا متعدي ناخذ المترو هذاك، عدى على الطريق الشرقيه، ثم قصر نقعد نخزر له اي نسمه يبدا يعمل لك وين هم؟ حتى وبعد يقولوا قيس سعيد ودكتاتور وبلاد هامله وما عمل شيء. يعني انا مواطن زوالي شفت مشيت. اما ما جاوبتنيش على سؤالي الاصلي. تفضل. إيه المسبح هاي والبرد هاي والقمح اللي في الصحراء هاي باش نفع حاليا الناس اللي ما عندهاش باش تاكل. احنا ما وصلش نهار قالوا مثلا مش خبز هنا في حرب اوكرانيا في تنبك المجاعة او في الكورونا. شو مدخل هذا في هذا؟ زين اعطيني دولة في العالم بصينياتها بامريكاناتها بروسياتها ينبت الجماعة مين؟ ثم الدولة الوحيدة في العالم هي اوكرانيا، ثاني دولة في العالم هي تونس. مش تبدا العام الجاي نزرع. مازالت ما بداتش، معناها ما نحكيوش عليه الموضوع. السنة شوفي تجربه في القروان وحظوه. السنة أول منطقة صار فيها هي في القروان وفي الباطن تحديدا. تدخل المعلومة أنا لاني ماخذ منصب مع الرئيس ولا ينسوق بالرئيس ولا يوقف فيا الرئيس. أنا وطني ونحب الرئيس، أنه رئيس وطني ما عنده حد شيء. القروان السنة تحصد القمح مرتين خويا، وتعاود فيها الجيش في جنوب الصحراء في بير الأحمر زرعوه وتصبح السنة مرتين. هذه عملها تجربة في منطقة صغيرة باش العام الجاي بيحاولوا يتعاودوا كذا. الدولة الوحيدة اللي في العالم ركز معي هي اوكرانيا، واكبر بلاد تنتج القمح صاب شكون هي؟ اوكرانيا. ومش نرجعوا احنا القمح بتاعنا اللين والقمح العجيلي والقمح بوست اللي كنا قبل نستنفعوا به. حاجة باهيه هذه. شنو؟ هذه حاجة باهيه مثلا. باش نرجعوا احنا قبل كنا الدلاعه اللي ناكلوا الدلاعه والقلوب نخبوها العام الجاي، تو اللي يبيعوها لنا مشتى من العام الجاي يا خويا تخبي. وين هو الدلاعه؟ دلاعه الماس، دلاعه الماس. باهي السيد الرئيس عنده cancer ولا؟ والله عندي موضوع انا في بالي هك. لا ربي يشفيه. مالك كده؟ علاش جماعة ال cancer ما يتلهاش بهم؟ دواهم مقطوع من كل بلاصة. والله ال cancer في تونس برك. نعم اي نحكي على تونس انا، علاش ما يتلهاش بالدواء نتاع ال cancer؟ هو وزير الصحة موجود. لا هو رئيس اكثر من وزير الصحة، يأمر وزير الصحة. الوزارة هذه هيبة الصحة، هي هيبة، ما عندهاش وزير. عندها وزير اما فين الوزير؟ كان جا الرئيس. نعم كان جا الرئيس يتبع، كان جا الرئيس يتبع معناها علم واحد. يتبع الرئيس، يتبع رئيس البلدية، يتبع. بالله سامحني يتبع قهوة ولا restaurant في l'avenue وما يتبعش pharmacie. هاو يدخل القهاوي في l'avenue. انت حاضر قدام المرة حاضر. اخر مرة شفت هذيك انا نعرف قيس سعيد اللي كان عنده مكتب في نجم خلدون. هذيك قهوته المفضلة، وثم شيخ انتريتي في القهوة خرج القهوة يعيط له، نتذكر هو وياه في الخط هذيك كانت قديمة، يعيط له يعيط له احنا كحلك في القهوة شو زين سميها لك، ويجيوش مع قهوة يتذكر فيه يقول فكرنا ايامات كيفاش كنا مع بعضنا. هو خرج القهوة على التقاعد. انا في بالي موضوع اخر. لا ثم قهوجي متقاعد في نسبة ورا الجيش على الجيبه يجيبوه خصيص ويحط القهوة هو اللي عملها قيس سعيد، لانه كان هو القهوجي نتاعو، والرئيس عنده ميل ليه وعنده بيه عشرة. قال الرئيس عرفش قهوة الدينار، علاش مشى لها وشاف مولاها القهوة الدينار وذكروا قالوا كيفاش كنا نقهوا مع بعضنا وكيفاش كان. هاو التواضع. مشى القهوة الدينار في Porte de France وعيط لمولاها الغمراس اللي هو معاق، جابوه من غمراس على كاهل الدولة وقابل الرئيس ومشى له وقعد نتذكر نحن كيفاش كنا وكيفاش حكينا مع بعضنا وكيفاش تخرج. شوف الرئيس، هاي الشعب. أنا نحترم رأيك خويا منير ونشكرك. أنا واحد من الناس عوض كنت أنا بنيبت على الرئيس شخصيا، أنت بيت أنا نساعدك ونهزك وزارة الصحة ونهزك نقابلك بالوزارة. لا مش نحكي على أنا، مش نحكي على أنا، نحكي على العموم. خويا اللي مريض بال cancer يداويه، المكسور يداويه، اللي ما عندوش فلوس يعطيه، اللي ما عندوش داري. هاني ما ريتش. خير أنا ريت. أنا توا باش نشكرك خويا منير. من توا من 2011 وأنا صاحب معتز بالصحبة نتاعك، فماش نهار ما تمشي في المسيرة. نعم. فماش انا نهار ما نمشي في المسيرة. انت الاولى اللي في المسيرة. فماش نهار ما نمشي بسند الرئيس. لا ديما. عنديش كرهبه تو. انا عيطت لك خاطرك نعرفك مساند. عنديش كرهبه. لا. عنديش دار. لا. عطانيش الرئيس حاجة. باين ما عندكش، اما الله اعلم في السر شنو. هكا ترى فيا كل يوم، واللي بالرغم الرئيس يعرف اسمي وقداش مرة كلمني باسمي. في بالي. لا عاش في البلاد من خان خويا بلادي. انا نحب نري هاك البلاد مرتاح، الزوالي ياكل ولا لبس عليه يعطي للزوالي، والزوالي يطمع في اللبس عليه، وهلما جر. هكا. وانت خويا ربي يشفيك، انا واحد من الناس وصل لك صوتك. عايشك. في اي يوم. اسمعني توا، انا نشكرك على الكلام هذايا الساعة، وانت شنو تواصل للناس اللي تحبك، اللي ديما تتبع فيك؟ مش تبع فيا، اذا كانوا حقوقيين. وثم ناس تسب فيني، يقول لي في بالي بهم هكا منير القلاب وكا منير الصباب. هكا الناس اللي يسبوا فيا، شو نقول لهم؟ رغم الداء والاعداء سوف اظل دائما مسند راس الدولة، رغم الداء ورغم سباك بالله.